كم مضى منذ رحيلك عن بغداد؟ أعوام. لا أذكر مقدارها. كنت أعرف دائما أنني سأعود يوما ما. لقد عاد للتو من كنا في المتجر، قضيت الكثير من طفولتي في هذه الشوارع. كنت استمتع بهذا المكان كنا نتسلل الى بيت الحكمه في صغرنا انا وصديقتي نهار ذكريات جميله صارت كريهه الان قلبي يتالم لما حدث لهم أنذا مستتر يتهيأ لإعادة النور إلى أحلك أركان المدينة. إني أبعد نصلي عن الأبرياء، وليس عن تنظيم القدماء. لننهي هذا الامر